عادل فين؟ عادل في بوكات. عادل فين؟ في تايلاند. وصلت إلى تايلاند وبوكات بالتحديد من أجمل المدن اللي في تايلاند. تقريبا هي أجمل مدينة ممكن تشوفها. وصلت الكابسول باد بتاعي، ده من أجمل الهوستلز اللي أنا شفتها الصراحة. هوستل نظيف جدا، تدخل بتلاقي الاستقبال بكل حاجة، ناس تقابلك أحلى استقبال وأحلى طريقة. الهوستل من جوه نظيف جدا. الكبسولة في حد ذاتها من نظيفة، فيها كل الفاسيلتيز، فيها مروحة، فيها كل حاجة جوه، عندك البرايفسي بتاعتك وعندك كل حاجة مميزة. انا انبسطت جدا في الكبسولة دي. وكمان الريسبشن بيوفر لك كل الرحلات اللي انت ممكن تحتاجها داخل الهوستل ده. زي ما شايفين متقسمة بالشكل اللي انتوا شايفينه. شكل الكبسولات دي كلها هتنبسطوا فيها فعلا جدا. والاهم من ده كله سعرها مميز جدا يا جماعة، تقريبا في حدود 300 جنيه في الليلة الواحدة. يلا بينا نشوف اهم الحاجات اللي ممكن نعملها في بوكيت. رقم واحد وهو بيج بودا. بيج بودا ده من اشهر الحاجات. مولين روج وده من اشهر الاماكن اللي ممكن نروحها. باتونج بيتش طبعا ده من اشهر الشواطئ اللي ممكن نشوفها. بانجالا رود وده فيه ماركتس وفيه من اشهر البارات والنايت كلابس اللي ممكن نشوفها. وطبعا حدث ولا حرج على كاتانوي بيتش وكاتا بيتش وبانانا بيتش. وزي ما انتم شايفين شواطئ جميلة جدا هتنبسطوا. كاتانوي وكاتا بيتش جمال جدا، والسانسيت اكتر من رائع. اللي قدامكم ده هو بانانا بيتش، وشواطئ نادرا لما تلاقي فيها ناس. وده كارون فيو بوينت، تطلع تاخد احلى فيو بوينت برضو لبوكيت. وهتدخل على كاتا ماركت ده برضو تاكل فيه اجمل الوجبات. وزي ما قلت لكم كمان الهوستل بينظم رحلات من اهم الرحلات اللي ممكن تتعمل من قلب بوكيت، وهي فاي ايلاند او في ايلاند زي ما سموها زي ما تسموها. رحله بتبقى تقريبا طويله جدا، تاخدوا احلى صور، طبعا سوش سان بلوك، تاكلوا برضو وجبات حلوه والاكل حلو وفاكهه حلوه. وجيمس بوند ايلاند دي برضو من اهم الرحلات، وهتتصوروا وتروحوا تشوفوا جزيرة عايش فيها برضو القرود وتعوموا في جزر جميلة جدا وفيها كورالز حلوة قوي. دي برضو من أهم الحاجات اللي انتوا ممكن تعملوها في الرحلات دي. كمان بنعمل ستوبس وبناكل فيها برضو وجبات جميلة جدا. كل ده برضو بينظموا الهوستل. مش محتاجين، لو عايزين ان انتوا تحجزوا من بره ممكن برضو تحجزوا من خلال جيت يور جايد، من خلال تريب ادفايزر، من خلال فايتور. مواقع كتير جدا ممكن نعمل من خلالها ده. انبسطت جدا في بوكات واتمنى ان ارجع تاني. اتمنى الحاجات دي ممكن تساعد الناس ان اللي ممكن يعملوا فيه بوكات. حاجات كتير زي ما شفتوها وهكتبها لكم برضو. لو عندكم اي سؤال او اي معلومات عن اي بلد عايزين تعملوا فيها اي اكتيفيتي قولوا لي وهعمل لكم فيديو عنها. وبرضو بوكيت يا جماعه فيها اكوا بارك جميله جدا. الناس بتحب بوكيت. زي ما شايفين المطر بهدلنا اخر بدل الحمد لله، ورجلي في الاخر اتشوت. زي ما شايفين احنا ماشيين في عاصفه، وده طلع ان ده الطبيعي، ده مطر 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 بس. فاشوفكم فيديو جديد مع عادل حول العالم، ورجلي اتشوت.